بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله يا جماعة في هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله راح أوريكم أداة من أدوات سيديا. صراحة هذه الأداة تعتبر من الأدوات المميزة. الأداة باختصار هي تغيير شاشة الاتصال، بحيث المتصل إذا اتصل عليك تظهر لك الشاشة السوداء المعروفة. راح أوريكم مثال الآن على هذه الأداة. راح أتصل. لو تلاحظون الأداة جاب لي الاتصال في أعلى الشاشة، وجاب لي هنا 3 خيارات: الصامت، وأقدر كمان ألغي الاتصال عن طريق الضغط الزر الأحمر، وإذا بغيت أرد على الاتصال أضغط على الزر الأخضر. طبعا اللي يميز هذه الأداة إنها ما تجيب لي الشاشة السوداء الرئيسية المعروفة، ويخليني أكمل شغلي بدون ما يقطع علي التصفح. فأنا مثلا لو أتصفح مثلا أي برنامج، أو إذا كنت مثلا ألعب أي لعبة، الجهاز يرن وأقدر أتصفح شغلي بكل سلاسة. حتى مثلا لو كنت ألعب لعبة ما يقطع علي اللعبة، مجرد ما أخليه على السايلنت أو الصامت وأكمل شغلي بكل سلاسة. طبعا راح أوريكم البرنامج في الإعدادات. هذا هو البرنامج. طبعا البرنامج يدعم الكلمات الصوتية والفيس تايم، فهذه هي خيارات البرنامج الرئيسية. طبعا خيارات جدا سهلة. هنا ممكن إذا حاب تظهر البرنامج في شاشة اللوك سكرين أو شاشة القفل، تختار هذا الخيار وتخليه أون. وهنا مثلا تختار الزر إذا كان حاب تلغي المكالمة أو إغلاق الجهاز. طبعا راح أوريكم البرنامج في سيديا. نروح لصفحة البحث ونكتب اسم البرنامج. هذا هو البرنامج. طبعا البرنامج يدعم جميع الأجهزة، وصراحة أنصح هذا البرنامج للي يستقبلون مكالمات بكثرة، خاصة من أشخاص مزعجين وما يضطرون أنهم ينتظرون حتى إنهاء المكالمة عشان يتابعون شغلهم اللي يشتغلون فيه. أتمنى يكون هذا الفيديو نال على إعجابكم، ونشوفكم إن شاء الله في فيديوهات قادمة. كان معكم أخوكم فهد. السلام عليكم.